عايزة أحكي لكم قصة خلينا نسميها مثلا متأخرة بس صحيت. بطلتها اسمها نور. نور دي كانت بنت عادية جدا، لا هي متدلعة ولا حياتها صعبة قوي، بس كانت من النوع اللي بيحب الناس زيادة عن اللزوم. يعني مثلا لو حد زعلها تسامح، لو حد قصر معاها تقول معلش، لو حد كدب عليها تدي فرصة تانية. كانت دايما تقول أنا قلبي طيب وربنا هيعوضني. في يوم نور اتعرفت على شاب اسمه أحمد. في الأول كان مثالي جدا، كلام حلو، اهتمام، مكالمات طول اليوم. نور حست إنها أخيرا لقت حد بيحبها بجد. صحابها قالوا لها خلي بالك يا نور، الحنية والاهتمام الزيادة ده مش طبيعي. بس هي قالت انتوا مش فاهمينه، ده بيحبني. عدى شوية وقت وبدأ أحمد يتغير، بقى يختفي بالساعات، يرد متأخر، وأي حاجة نور تزعل منها يقول لها انتي مكبرة الموضوع قوي. بس هي كانت بتبرر أصله مشغول، يمكن مضغوط، أكيد مش قصده. لحد ما في يوم شافت حاجة كأنها كسرت قلبها نصين. لقيته بيتكلم مع بنت تانية بنفس الطريقة اللي كان بيكلمها بيها. واجهته، قال لها بكل برود انتي فاهمة غلط، دي مجرد صاحبتي. ورغم انها كانت حاسة انه بيكذب صدقته برضه. وهنا بدأت الغلطة الكبيرة. نور بدأت تتنازل، بقت تسكت على حاجات عمرها ما كانت هتقبلها. قلة اهتمام، كلام جارح، تجاهل، معاملة وحشة. بس كانت خايفة تخسر. ومرت عليها شهور ونور بقت نسخة تانية خالص. بقت دايما حزينة، بقت عصبية، بتفكر زيادة، مش واثقة في نفسها. وفي يوم حصلت بينهم خناقة كبيرة، قال لها فيها جملة عمرها ما هتنساها، كانت هي الفيصل في الموضوع: انتي تقيلة عليا ومش مرتاح معاكي. الجملة دي كانت النهاية، مش عشان هو سابها، لكن عشان لأول مرة نور شافت نفسها بوضوح. رجعت البيت، قعدت لوحدها وبدأت تفتكر هي كانت ازاي وبقت ازاي. ازاي سمحت لحد يقلل منها، ازاي قبلت تبقى اختيار مش أولوية. فضلت فترة صعبة جدا، زعل، عياط، لوم لنفسها. بس المرة دي حصل فرق. بدل ما ترجع له قررت ترجع لنفسها، بدأت تهتم بنفسها من تاني. خرجت، اشتغلت، قرت، قربت من ربنا. كل يوم كانت بتحاول ترجع نور القديمة بس أقوى. وبعد فترة بقت تقول أنا متأخرتش، أنا اتعلمت. اللي استفدناه من الموضوع ده كله إيه بقى اللي أنا بحكيه؟ النصيحة في الموضوع إن أي حاجة ربنا مش عايزها وفي الضلمة عمرها ما هتكمل بسلام، ولا هتبقى حاجة كويسة. إن أي حاجة أهلنا معرفوش عنها، مخبيين عنهم، بنعمل حاجة غلط، عمر حياتنا ما هتبقى كويسة.